تجد عندنا التاريخ وباه الاجناس يستعجبوا في الفكر ويستعجبوا فينا ويقولوا يعني شوف ديك الامة كي دايرة شوف. واثناء عودتهما على متن سيارة. أنا نغاول il faut pas نغاول. كانت الطعنه التي والله العظيم مدوخ من هذا الانسان هذا. Eh bien هنا في الجزائر كاين بزاف اللي يعطيك الصحة خو، ولا يعطيك الصحة ولا normal كاع. يا رجال تعرف تهضر. شيخ طاعن في السن، madame on tourne، وين راكي فايته؟ خاطر اخويا راني لو كان نزيد نسمع من هذه نرفع الجلسة. هادو ماشي تهبل. Non non non، صنجينا الحديث هذا. اهلا بكم مشاهدينا، نشرة احوال جوية. شوف ديك الهضرة وديك ماشي معليش تقوليش bonjour rebonjour، نقول لك نجوجوك واجب، تحبش تجوج هذيك ال problème تاعك كيما قال حاجي، ماشي مشكلة تاعي. شوف ديك الذر وديك الحديث وديك الهضرة وداك اللون. كبير. يا فوفوري يا احمد حرام. شكرا لحسن المتابعة، طابت أوقاتكم. دايما عليا المهبل ولا المساخيط الضر ولا يرمي قال جوز ما ضحكني، ليش ما ضحكني يا اخي؟ انا راح كلفتني امه، كلفتني امه باه نهضر عليها باش نفكها من ظل هذه القرقه اللي راهي فيها. انا في غرقه.